ريس شو عم تعمل؟ شو خصك شو عم بعمل؟ شو خصني لمين هي؟ لك؟ لا لي لا لي. عن جد لك؟ لا لي. انت من منطقة هون شيء؟ شو خصك من وين؟ شو في مشكلة؟ لا ما في مشكلة، بس عم بقول لي هيدا لإله، هي لإله. عماد شو بدك؟ عماد تعا تعا ضروري تعا. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ماشي على الشباب هي لإلهم، يعني ما بعرف كيف. لا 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 لا، انت جاي تسرق الموتوسيكل يلا ولا ايه؟ يلا ولا اخلع يلا اخلع يلا. في ايه؟ سيبوا يا اخلع يلا اخلع يلا من هنا بقول لك. اخلع. تعالى بيجي ليه يلا اخلع بقول لك احسن ما اعورك. احا يا خالو. روح روح انا خلاص يا نانو. اخلع. بس شو بدك ها؟ العنصر النسائي بالمشكل بعقد. يا نانو سيبني. ليش ملك المنطقة يا الوسخ. انت بتبص على ايه يا عم؟ مين انا؟ ايوه انت يا عم بتبص على ايه؟ يا عماد روح. ولا حاجة. ولا حاجة وبتتكلم لي مصري يا ابن اللذينة؟ اللي انت شايفه يا حبيبي اعمله. اخلع. غني لي كمان انا ناقصك يا عم، مش شايف اللي حصل؟ لك روح عم يساعدنا الزلمة كان، شو بك؟ خلص بنشوف شو بدك نشوف. حلو صوتك. ما يلا يا عماد خلص. منطقة اقسم بالله مش عارف ايه الناس اللي فيها دي. شو صار لك انت؟ عم يساعدنا الزلمة بتجي بتحيط عليه؟ دق لهيدا الزلمة تبع الشقة بقى خلصني. انا نسيتك يا عم. الو السلام عليكم، ازيك يا ريس؟ عامل ايه؟ انا عماد. انا كويس الحمد لله، انت عامل ايه؟ الحمد لله الحمد لله. بقول لك ايه، عايزك في موضوع. انت الشقة بتاعتك القديمة لسه عايز تأجرها؟ تمام، انا جايب لك زبون يا عم. يلا هلا هلا هلا. هجي لك دلوقتي. يا سلام هجي لك دلوقتي، بس بقول لك ايه، خلي بالك راجل يخصني قوي يعني، ها اخويا. ماشي يلا، سافة السكة سافة السكة. يلا سلام، يلا سلام. ايه يلا يلا بينا. وانا مش حاجي معاكم؟ انت تيجي معانا وتقعدي فوق راسنا يا نانو. بس احنا ثلاثة. بلبل يسوق واحنا نحضن بعضينا. هو ده الكلام. لا مش كلام ابدا، انت وياها حضنوا بعضيكوا بس انت بتسوق. المهم في احضان يا عم. اطلع اطلع. اطلعوا. ما يلا. تمام؟ انطلقنا. شو باك يا ريس؟ بس لحظة بس. ايه لحظة. شو باك؟ صباح الخير. هل يعقل لاقي بهيك سيارة مرتبة كلاب؟ كلاب؟ عفوا صح، عفوا ما كان قصدي تفهمني غلط، قصدي كلاب ندكر فيها البطارية بس لأنه تعطلت السيارة. فيك تشيل السيارة بسرعة قبل ما تشوف شيء ما بيعجبك. كمونية زيحة، ما مش قادر، ما في قوة بالأرض بتشيلها، ليك ما أكبرها. ما في قوة بالأرض؟ إيه والله. تعال فرجيك كيف بتشيلها. تفضل. تعال. تفضل. قرب لك. يا عمي والله بعد في نخوة. نزال. نزال. لك نزال. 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 أوه، أوه، أوه. اركع اركع. ولو تمروا من حد المنطقة ما بتزورنا يا آدم فوزي، ولا حابب تزورنا بطريقة تانية؟ أنا عم بشتري وما في قوة بالأرض بتمنعني. ما تفتلي فيها دراما لبنانية وهالخزعبلات كلها، ليك بتضب بطونك وحجارك وقرفك ومهندسينك وبتفرقنا بريحة عاطلة، سامع؟ والله المرة الجاية بدنا ندكر كذا سيارة. ريكو يا ورا. الجنينة دي تحفة، ده البيت كله يجنن، أنا عايزة زيه يا عوض. خلينا بس نشوف نبيل اللي قاعد جوه مع الراجل لوحده. بص الشباك ده، انا ممكن اصور كليب هنا تحت الشباك ولمحتك يا جدع بعد انا وياك. ثانية يا نانو. ايه يا بلبل، ايه رايك في البيت؟ لذيذ البيت. بقول لك ايه يا ريس، انت عايز فيه كام؟ 550 دولار. نعم 550 دولار، ده انا ببني بيهم شقه بشرم الشيخ دلوقتي. بشرم الشيخ مش عنا هون. خلص تكرم عينك. في ايه يا عم؟ انت محسسني ان عندك حساب في البنك يا بلبل رايح تسحب منه فلوس دلوقتي. يا ريس شكرا، في شقق كتير في المنطقة. روح يا عماد شوف اذا بتلاقي بس بالمنطقة. خلص عماد انا بدي البيت، خلص بدبر المصاري، شو بدك؟ 450 دولار. وقول يا رب، ده انا نغم شخصيا جيت لحد عندك، عايزنا نخلي المنطقة تزعل منك؟ على راسي انت. في ايه يا عم؟ تعمل اعتبار للرجاله شوية. في ايه يا ريس؟ وانت كمان مالك بتسخسخي قدامه كده ليه؟ بتكلمني كده ليه يا عماد؟ هو ايه اللي بكلمك كده ليه؟ ما انت فرحانة قوي انك رقاصه ومسيطه المنطقة يعني ولا ايه؟ اخصى عليك. لا اله الا الله. تفضل حبيبي، هيدا اجار سنة، وانا اذا فيي اخذ بيت مليون بكون ممنونه. بأمرك، انا بتحب نفرش لك اياه كمان بنفرشه. ايه يا ريت. تكرم عينك. بتحب شيء ثاني؟ عايز شيء ثاني؟ بحب ما حدا يعرف انه انا اللي مستاجر البيت، يعني ما حدا يعرف اسمي. بأمرك انا. بتحب عيالنا حدا ينظف لك؟ في حدا الصبح حدا بالليل؟ لا لا ما عليه، بفضل انا انظف، مثل ما قلت لك ما بدي حدا يعرف اني هون. بأمرك انا. يا مسيو ما عم بقدر افهم على شو كل هالتعييط. طب لو سمحت روق شوي تنقدر نتفاهم على القليلة. انت بتعرف كثير منيح انه مسيو نبيل ولا مرة تاخر عليكم باي شغله. طب بس بالعيط ما في شيء حينحل، لو سمحت خليني اشوف وينه واحكي وبرد لك خبر. مسيو مثل ما عم اقول لك والله. طيب على راسي.